أريدج تتعاملين من اليوم أريدج تتعاملين أنتِ كأنثى بس تفكرين كرجل، شلون؟ تعالي وياي خلينا نكمل الفيديو ونسوي chit chat. وهسه اني طالعة من الحمام نظيفة fresh. أنا مرة تراني أسبح. المهم اسمعي اسمعي، خليني أقول لك وأفهمك. باعي، ستيف هارفي، okay، هذا الرجل اللي يعطي نصايح. أنا كلش أحبه، كنت قبل من كنت homeless، ما كان عندي ولا شي بالحياة، okay، ولا شي، كنت أعيش بالسيارة. هو الوحيد اللي أنا كنت أسمع له. كتب كتاب يقول think like a man بس act like a lady، فكري مثل الرجال يفكرون بس تعاملي كأنتي أنثى، ستايلك انتي أنثى، نعومتك انتي أنثى، يتعارك وياك انتي تسكتين مرات، مو كل مرة عندك جواب، yes، بس تعطين كلمة كلمتين وتسكتين. Another thing، الرجال لما يقعد وياك بأي مكان، it doesn't matter بأي مكان يكون، قدام أمه، قدام أبوه، قدام هاي، يباوع عليك يقول هاي حكيت وياها، تعاملت وياها، خل أشوفها تضبط تصير أم لأطفالي، تضبط تصير المرأة مال fantasy مالتي بالفراش، مال اللي أني متخيلها بالفراش. شوفي، الرجل ما يفكر وياك يقول هاي راح أحبها، هاي مبينة راح أوقع بحبها، no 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 no. تعرفين شو يسوي؟ لمن يكون ويا وحدة ويعرف هو راح يوقع بحبها، تعرفين شو يسوي؟ يبتعد، يخليك لحد ما أنتِ توصلين للدرجة اللي هو واصلها مال حب، يالّا يركض وراك، يظل يلعب، يظل يتلاعب، يظل يطلع، يظل ينام ويا بنات، يظل هاي لحد ما ينساك حتى يوصل للمرحلة اللي أنتِ وصلتيها، okay؟ اسمعيني عدل. الرجل ما يفكر بمشاعره، الرجل، أنا ما أقول الأنثوي، الرجل، no no no، الرجل الحقيقي ما يفكر بمشاعره، ما يفكر شنو إحساسه، شنو ال feelings مالته، يفكر بعقله، يقول لك هاي أني حبيتها، إذا حبِّك بالفراش راح يفكر بعقله، يقول لك أريدها، that's it. صرتي أنتِ black and white، لو الدنيا تنقلب عليك، لو الناس كلها تحكي عليك، هو ما راح يفكر بهذا الشي، حبِّك بالفراش يقول لك أني أريدها، إذا حبِّك كأم خلاص قال أني أريد أتزوجها كأم، that's it. إذا حبِّك كمرأة وكأنثى راح ياخذك كمرأة كأنثى، كل الرجال يفكرون هيجي، يقول لك أني مرتاح وياها، هي تفهمني، okay؟ فأنتِ شلون تصيرين هيجي؟ المشاعر مالتِج، مال تتبجبجين وتتوسلين وتركضين وتكتبين كتاب كامل رسايل، هاي أريدِج تبطليها forever، okay؟ لا تظلين تسوين مشاكل، ما نريد نسمع هاي المشاكل. It's okay تصيرين drama queen، هم يحبون ال drama queen by the way. هم الرجل، أكو كتاب كامل مال وحدة اسمها Queen Elizabeth، Queen فد شي هيجي، هي كانت ملكة، فكانت تحكي إيش قد هي دراما وتزوجت 12 رجال، okay؟ فد شي هيجي، تقول أنا تزوجت 12 رجال، تقول كنت أسوي لهم دراما، كنت ألعب على عقلهم، كنت أسوي أشياء so much لحد ما دوختهم، okay؟ تقول الرجل يحب الدراما، وهذا الحكي صحيح، لازم تلعبي لك شوية لعبات حتى يوقع بحبك. شلون؟ الرجل ما يحب المرأة الغبية الثولة، هاي المرأة الغبية الثولة ال innocent، okay؟ هاي التعامل لازم تكونين أنتِ ذكية إذا تتعاملين هيجي، okay؟ بس إذا أنتِ غبية وهم تتعاملين innocent، أنتِ رحتِ بيها، طحتِ بيها خلاص، زحلقتِ ورحتِ بيها، okay؟ فاسمعيني. فلمن أنتِ تتعاملين هيجي لازم تعرفين شلون تسدين مشاعرِك، أي رجل أنتِ تقعدين وياه، أي رجال أنتِ تقعدين وياه، شو تسوين؟ هذا هل يناسب مستقبلي؟ هل يناسب الحياة اللي أني أريدها؟ هل يناسب الأطفال اللي أني خالتهم بعقلي؟ okay؟ لازم تكونين أنثى ذكية، لأنه هسه إحنا كل الناس أذكياء، ما أعتقد أكو أحد غبي، الغبي إلا المغفل، والقانون ما يحمي المغفلين، فإذا أنتِ تصيرين غبية ومغفلة أنتِ راح توقعين بيها. وعمرك وحياتك، هاي راح اقول لك اياها نصيحة، عمرك وحياتك ما تعوفين صديقة على مود رجال، ما تعوفين اهلك على مود رجال، ما تعوفين اي شخص انت تحبينه على مود رجال، okay؟ حتى لو يجوز كلامه صح، انت ما تعوفينه على مود رجال. there is no way، okay؟ لا اختك، لا امك، لا ابوك، لا اي احد تعوفينه على مود رجال. اذا تعوفين شخص الا اذا هو سوى cross your boundaries، اذا ما احترم الشخص اللي انت اليوم، لو ما احترم اشياء انت ردتيها، okay، تعوفينه. other than that ما تعوفين اي شخص على مود رجال، you will never. اكو بنات like يبتعدن، اكو بنات literally يبتعدن عن صديقاتهن وعن كل شيء على مود رجال. do not ever، okay، do this. ابدا بحياتك كلها ما تسوين هذا الشيء. نصيحتي إلك، راح تتحطمين، راح يعرف بيك انت ضعيفة الشخصية. من راح يبدي يخونك، okay، منو عندك انتي؟ ما عندك احد. السيطرة عنك تصير كلش سهلة، okay؟ فانت راح تكونين غبية. هو راح يعوف اصدقائه على مودك؟ no. حتى لو يعوفهم راح يرجع لهم، حتى لو يعوفهم هو قاعد يحكي وياهم بسكوت، okay؟ فلازم تصيرين ذكية، مشاعرك تسديها. شنو نسد مشاعري؟ okay، لازم تعالجين نفسك، لازم تعرفين انتي عندك قيمة ويا اي شخص تقعدين وياه بنفس الميز. اذا انتي ما قاعد تعرفين قيمتك، زين، هاي المشكلة بيك انتي، انتي لازم تشتغلين على هذا الفد شي، okay؟ فستيف هارفي دائما كان يحكي بهذا الكتاب، يقول think like a man، act like a lady. كان يعلم النساء شلون يصيرن نساء بس يفكرن مثل ما هو يفكر كرجال، okay؟ الرجال لما يشوف انت يقدر يضيعك باي وقت، اوه انت تلعب وياي، bye bye، راح اشوف غيرك. لازم هيك تشوفيه بأن أنت مو محور الكون. إذا اليوم أنت طيب وياي راح أبقى طيبة وياك، إذا أنت تتلاعب وياي حبيبي أقدر أعوفك بليلة ويوم، ما يهمني أحد. لازم هيك تخليه يفكر، أنت تخلينه يفكر بأن هو يقدر يضيعك بأي يوم. so إذا أنت ما خليتيه يفكر بأن هو يقدر يضيعك بأي يوم، I'm sorry، باكر، عقبه، ورا سنة، ورا 3 سنين، هو راح يعوفك وهو راح يخونك وهو راح يأذيك، لأنه أنت عفتي الدنيا كلها على موده. no no no، عندك your life، حياتك أهم شي، عندك أهلك. شوفي، أنا عندي مشاكل كنت قبل ويا أهلي، وإذا رجال حكى على أهلي الليلة مالته تصير سودة، okay؟ حياته كلها تصير سودة، بس مو بمشاعر دبج أبكي وأسوي عركات وضربة وأعيط وأصيح. no no no، I'm a classy woman. أرجوك لا تحكي بعد باسم أهلي مرة الثانية. إذا حكيت باسم أهلي مرة الثانية ما راح تشوف وجهي. and guess what؟ إذا حكى باسم أهلي one more time، okay، بعد مرة ما راح أخليه يشوف وجهي، okay؟ لو أنت تكون أجمل رجال بالعالم، لو أنت تكون إذا أنت تكون أغنى إنسان بالعالم، راح أعوفك. ليش؟ لأنه عندي احترام لنفسي، عندي احترام لعائلتي. أني مريت بمشاكل كإنسانة، مو معناها أنت تجي تلزمها ضدي. وإذا أنت تجي تحاكمني لو تجي تلزمها ضدي على مود تسوي لي control وعبالك أني امرأة ضعيفة بأن راح أتلاعب وأطب جوا التاير بهاي اللعب مالتك، لا حبيبي، أنت غلطان، okay؟ so فكري بيها، اللي يجي يعايرك بأي شي هذا إنسان ضعيف، هذا يريد يسوي لك control لأنه هو عنده هواية عيوب، يقول أخاف تلقف عيوبي فخليني أني ألزم عليها لزمات. فأعرفي لمن يحاول هيك يسوي يعني معناها هو عنده أشياء. أي رجال يعايرك ب anything هو عنده أشياء، فهو قاعد يخبيها. فشي يريد يسوي؟ يريد يلزم عليك لزمات، okay؟ حتى خاف تلقفينه باللزمات مالته، هو يقول لك أوه أنتِ هيك سويتي، روحي أنتِ هيجي. لا حبيبي، إحنا أذكياء enough ما نتلاعب على هيجي، إحنا نتابع آسيا، آسيا تعلمنا كل شي، okay؟ فلازم تعرفين إحنا أذكياء enough، ما راح يقدر يلعب عليك الرجال. لازم تكونين ذكية enough تعرفين شلون تخلين أي شخص هو اللي يحترمك. المرأة لازم تطلب. أني بحياتي عندي هذا الشي، عندي قانون، إذا رجل يقول لي لا. الفد شي أني أكرهه. أني أحب الرجال يقول لي: ابشري، أؤمري، اللي تريدينه، okay، anything اللي أنتِ تريدينه. هذا الرجل الصالح، هذا الرجل اللي 100% هو رجل أصيح له. الرجل اللي يقول أني ما عندي، منين أجيب لك؟ منين أسوي لك؟ no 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 no، حبيبي، روح اقرا كتب. الرجال الحقيقيين ما يقعدون يقولون أو أنا منين أجيب لك، أنا منين أسوي لك. هذاك اليوم كنت أباوع على فد شي بال social media، بالإنستغرام، واحد شي يقول؟ يقول احنا منين نجيب، وهذني النسوان قاعد يتطلبن، قاعد يشوفون هذني المشاهير، واني اسوي 25,000 باليوم، okay، منين اجيب؟ لا تقعد تتحجج ولا تقعد تتلفلف وتدور. روح حبيبي سوي شغل واشتغل شغلتين، اشتغل ثلاث شغلات حتى تنفذ أوامر هاي المرأة اللي أنت تحترمها وتحبها. لو أنت لقيت وحدة عاهر بالشارع وأنت تريد تنام وياها، كان رحت اشتغلت أربع شغلات باليوم على مود حتى تعطيها الطلبات اللي هي تريدها. بس هاي لأنه مرتك وقابلة بيك بالفقر، okay، ما تعطيها، okay. ويقول لمرته: لا تسوين filler، ما احب المرة تسوي ال filler، بس يروح يخونها ويا وحده تسوي filler. لا تلبسين هيجي، ما اريدك تلبسين هيجي، بس guess what؟ هو يروح يخونها ويا وحده تلبس هيجي. ليش؟ لأن هاي العاهرة عادي، it's fine، يروح كل شي يعطيها، الحياة كلها إلها، okay. لا تصيرين غبية، okay، احترمي، it's fine تحترمي، okay، أنت ما تريدني ألبس هيجي، راح أحاول أغير من لبسي. لا تقولين yes to everything، إيه okay، أني puppy، أني puppy، أني كل شي تريد إن أني أسوي. شبيج؟ انتي غبية انتي؟ شلون أني أقدر هيج أسوي؟ no، ما تسوين هيج شي، انتي راح توقعين بيها، انتي راح تتحطمين. وإذا يجي واحد يقول لك، هذاك اليوم أخويا شي يقول لمرته؟ يقول لها، هي تموت عليه، okay، تسمع كلامه ب everything، ضيعت حياتها كلها على موده. تدري شو يقول لها؟ قالت: ترى أنا حتزوج عليك، أنا أريد نسوان اثنين. تعرفون هي شو تقول له؟ yeah، it's fine، عادي، روح اتزوج علي، بس المهم تعطيني بيت. وها ما راح أحكي شي، أريدكم انتم تساعدوني بهاي الكلام. اثنين، رادت تسوي filler وهاي السوالف، يقول لها: إذا تسوين filler وهاي، ترى بس أريد أقولك أني راح أخونك. شوفي شلون يلعب على عقلها، لأن هي حمارة، لأن هي ما عندها option، نطت حياتها كلها إله، okay. إذا هي كانت ذكية وإذا هي عرفت شلون تلعب، ما راح تسوي هذا الشي. تقول له: تريد تخوني؟ يلا روح حبيبي خوني، it's okay. تريد تلعب هاي اللعبة؟ يلا روح. تلم غراضها وتروح ببيت أهلها بعد ما تشوفه، okay، لأنه أكو أحد ثاني راح يعرف قيمتها، وهي امرأة جميلة وهي امرأة كل شي، okay. عافت كل شي على مود أخويا. أنا بس قاعدة أحكي لكم الصراحة اللي قاعد تصير، أنا ما ألف وأدور ب anything. حكيت لكم قصتي، حكيت لكم قصة حياتي، حكيت لكم everything، حطيتها هنا على مود البنات يعرفن شنو الحقيقة، okay. ماكو بنية راح تجي تحكي قصص، اكو بنات يحكون قصص احد ثاني. انا قاعد احكي لكم قصتي اني اللي صارت، قاعد احكي لكم اشياء حقيقية قاعد تصير. يا بنات، كافي تطين نفسك برخص. انت قاعد تعلمين الرجال it's okay يعاملك بالقندرة، انت قاعد تقبلين على هذا الشيء. فاذا انت قاعد تقبلين على هذا الشيء، انت راح تحطمين حياتك وحياة البنية اللي راح تجي بحياتك، البنت، بنتك. بنتك شو راح تعرف قيمتها اذا انت ما قاعد تعرفين قيمتك؟ والله علميني. اذا هو ما يعطيك، انت لا تعطين، okay. اعرفي، okay، لما تقعدين بالميز، انت رحتي على date وتقعدين بميز، هو يقعد يقول لك: البنات مصلحتشيات، البنات ماديات. هذا حبيبتي ما يريد يصرف، لانه صارف على وحده وموكلته تبن، فيقول لك: أنا أريد أعلم هاي الثانية والثالثة والرابعة حتى ما أخليهن يصرفن. فالبنات شو يسوون؟ قلت: oh okay، أنا ما أحب أني هيك بنية تصرف، تقعد تنزل من مقامها ومن معاييرها على موده. no no no، ما تنزلين من معاييرك على مود أي أحد. هو لازم يعلي من مقامه ويعلي من معاييره على مودك أنتي، okay. لا تصيرين غبية، صيري ذكية مثل الرجال، صيري عاطفيتك سديها. it's okay تحبين، بس فكري بمستقبل بنتك راح تصير مثلك، فكري بمستقبل ابنك، okay. الرجال اللي انت راح تتزوجيه، اذا هو مو رجولي، اذا هو ما قاعد يسعدك، شلون راح يسعد احد ثاني؟ okay، اني like اتمنى يصير عندي ابن حتى اعلمه شلون يصير رجال، okay. هذا الفد شي اني اتمناه من هاي الدنيا. so نسيتوني حتى ال lip balm، شفتي يابسة. فأريدج تصيرين ذكية، okay؟ تسدين المشاعر مالتج، وهاي مال بچي وتدزين 70 رسالة "ما قدرت أنام من وراك". انچبي انچبي، أحسن لج، انچبي من صدق انچبي. خلي يولن هاي السوالف وذبيهن على شسمه، على عمرها 15 و14. الحب الوحيد اللي صدق صدق تلقينه حب وصدق قلبك يرجف وتحبين حبيبتي بس من عمرك 16. ورا 16 ما في حب. Anything okay، اكو فد شي، anything جوا ال 16 وجوا هذا حب، okay، it's fine، حب غباء، حمار، anything، هذا حب اعتبريه. ورا ال 16، ورا ال 18 اصلا حطيت حدود، ورا ال 18 و up لازم تفكرين بمستقبل اي رجال يجي بحياتك. فكريه بأن أنت شلون راح تستخدميه. هم يصيحون المرأة مصلحجية، بس هو لا يصرف عليك، يستعملك، يريد ينام وياك، يريد يطلع وياك، يشوف الناس بأن هو وياك. هو مو مصلحجي، بس أنت إذا طلبتي لأنه على مود وقتك، okay؟ والمرأة عندها وقت، المرأة عندها expiration date، عندك وقت تصيرين بيه expired. فهذا الرجال اللي يستعملك أنت راح تخسرين. تريدين تخسرين؟ روحي خسري، يلا روحي دوري حب، روحي تلوقي وروحي تلقلقي. "والله أني أمي ما تقبل بيك، أريد، تراني ما عندي فلوس، أنا أعطيك بس حلقة"، وأنتي نزلي من معاييرك مثل الغبية، okay؟ روحي، تريدي تروحين تسوين هذا الحب؟ يلا روحي دوري حب هسه ب2026. اتفلي بوجهي إذا لقيتي حب، اتفلي بوجهي إذا الشخص صدق حبك، okay؟ حبيبتي كلهم مصلحة، الرجال هم اللي مصلحجية، فأنتِ لازم تكونين مثلهم، وإذا أنتِ ما كنتِ مثلهم أنتِ راح تخسرين، ورا ما راح يتزوجك راح تشوفين العذاب، okay؟ بس إذا أنتِ سيطرتِ على كل شي من البداية، okay، حياتك راح تكون سعيدة، okay؟ راح تكونين أجمل امرأة وأنتِ متزوجة همين، أطفالك راح يحترموك، ليش؟ لأنه أنتِ حتكونين سعيدة. أنتِ راح تكونين مو عصبية all the time، مو تكتليهم لإنه هو خانِج، مو تكتليهم لإنه أنتِ عصبية، no، أنتِ حتكونين سعيدة، okay؟ فأريدِك تفكرين مثل الرجل، شلون هو مصلحجي أنتِ تصيرين مصلحجية مثله، okay؟ شنو الفد شي من يقعد على الميز تباوعين عليه؟ هل هذا يفيد؟ هل هذا راح يصرف؟ هل هذا راح يعطيني الحياة اللي أنا حالمة فيها مثل ال princess؟ If he doesn't، تقولي له bye bye، شكرا، روحي للتواليت وانهزمي، خلاص بعد لا تشوفينه، okay؟ واذا قاعدين بالسيارة قولها، اقول لك ونزلني هنا بالشارع، روحي للشارع، امشي، رجعي للبيت، امشي ولا تبقين وياه، okay؟ يلا bye bye.